Alors حنا دابا في برنوصي، حدا اقامه الياسمين، حدا قهوة مامانا اللي كاينه تما، حدا اقامه البدر. طلعه ديال l'autoroute ديال حي القدس كاينه من لهيك، كطلع l'autoroute تبقى غادي نيشان. كاين هاد ال projet هنا اللي فيه R+3، rez-de-chaussée commercial، بقعة أرضية ابتداء من 160 متر. مشروع هذا تيبان لي صراحة بلاصة زوينة، بلاصة en développement. باقي الناس هنا ناس نقيين صراحة، اللي كيسكنوا هنا في البادر ولا كيسكنوا في الياسمين ولا حتى حي القدس، هنا ناس فيه نقيين. وهاد ال projet اللي بقى البقع راه كيصاوبوا فيه، راه كيما كتشوفوا هنا راه كيديروا التهيئه ديالو، راه خدامين عليه. هو واحد le lot اللي كبير بزاف. قال لك مشروع البقع الارضية الوحيد بالمنطقه، تجزئه البرنوصي، سفلي تجاري. كما كتشوفوا الناس اللي باغي يبني ويدير ال rez-de-chaussée commercial، راه هاد البلاصة بانت ليا مزيانه وبان ليا داكشي important. Le prix انا تنعيط ليهم ونعرف le prix. هنا ما تتبان لي حتى شي نمره التليفون، bizarre. Normalement خصهم يديروا شي نمره ديال التليفون باش نعيطوا. كما قلت لكم هاد ال projet هذا راه جا en face مع اقامه الياسمين هنا، وكاينه قهوة مامانا ايس. اللي بغى يجي ليه يكتب في ال localisation café مامانا ايس. مامانا ايس راه هي اللي كاينه لهيه، راه هي. وال projet راه هو هذا، هذا هو ال projet وهذا هو ال plan. المهم هنا تيقولوا راه غيديروا مرجان هنا en face مع مامانا، كيقولوا تما راه غيكون مرجان، ما عرفتش واش بصح ولا ماشي بصح. المهم هادشي اللي تيهضروا، تيقولوا كيكون مرجان كبير. ايوا هادشي اللي كاين.